وضعت الحرب العالمية الثانية أوزارها بعد قتال استمر 6 أعوام في أكثر الحروب دموية في تاريخ البشرية، حيث قضى فيها أكثر من 60 مليون شخص حتفهم. وقد توقفت خلالها تنظيم بطولات كأس العالم لمدة 12 عاما بعد آخر نسخة في مونديال فرنسا بعام 1938، والتي حصد لقبها المنتخب الإيطالي. لتعود البرازيل باستضافة النسخة الرابعة من مونديال عام 1950، والتي حظيت بتنظيمها من قبل الاتحاد الدولي لكرة القدم. وقد تم تجهيز الملاعب لاستضافة المونديال، وبالأخص ملعب ماراكانا الشهير بمدينة ريو دي جانيرو، والذي استمر بناؤه مدة عامين ليكون جاهزا لهذا الحدث، وكان يعتبر في وقتها من أكبر الملاعب في العالم. شارك في مونديال البرازيل 13 منتخب بعد انسحاب 3 منتخبات هي فرنسا والبرتغال والهند بسبب الظروف المالية وتكاليف السفر من أثر الحرب العالمية، حيث كان مقررا مشاركة 16 منتخب، حتى أن المنتخب الإيطالي صاحب آخر لقب كان الاتحاد الدولي لكرة القدم من تحمل تكاليف سفره والإقامة في البرازيل للمشاركة في المونديال. وقد شهدت هذه النسخة مشاركة المنتخب الإنجليزي لأول مرة بعد أن كان مقاطعا للنسخ الثلاث الأولى. كان المنتخب البرازيلي في ذلك الوقت من المنتخبات القوية، حيث توج ببطولة كأس أمريكا الجنوبية قبل هذا المونديال بعام واحد، والتي تعرف حاليا ببطولة كوبا أمريكا، وكان مرشحا بقوة لنيل اللقب نظرا لأدائه في السنوات الأخيرة، وكون البطولة ستقام على أرضه وبين جماهيره. وكانت الجماهير البرازيلية تحلم بأن يتوج منتخب بلادها باللقب لأول مرة، خصوصا بأن النسخة الأخيرة من مونديال فرنسا حصل البرازيل على المركز الثالث بعد إقصائه من المنتخب الإيطالي في دور نصف النهائي. انطلقت البطولة ومباريات الدور الأول للمجموعات وسط أجواء تنافسية شديدة بين الفرق، والتي تم تقسيم الفرق 13 المشاركة إلى 4 مجموعات، بحيث يتأهل صاحب المركز الأول من كل مجموعة إلى الدور النهائي. وقد تأهلت منتخبات البرازيل، إسبانيا، السويد وأوروغواي إلى الدور النهائي بعد تصدرهم للمجموعات في الدور الأول. وكان النظام في هذا الدور أن يتم مواجهة جميع الفرق الأربعة المتأهلة مع بعضها البعض بنظام الدوري، والذي يحصد أعلى نقاط سيتوج باللقب، وهذا النظام لم يطبق إلا في هذا المونديال فقط. في هذا الدور حقق منتخب البرازيل فوزا ساحقا على منتخب السويد ب7 أهداف مقابل هدف واحد، وفي المباراة الثانية سحق أيضا منتخب إسبانيا ب6 أهداف مقابل هدف واحد، وبقيت له مباراة أخيرة مع منتخب الأوروغواي، والذي حقق تعادل مع منتخب إسبانيا وفوز صعب على منتخب السويد ب3 أهداف مقابل هدفين، مما يعني بأن البرازيل ستلعب على فرصة التعادل أو الفوز مع الأوروغواي في المباراة النهائية للفوز باللقب. وأجمع الكل بأن البرازيل ستفوز على الأوروغواي نظرا للأداء المميز والانتصارات الكاسحة في الدور الأول وهذا الدور، وبات فريقا لا يقهر، حتى أن الشعب البرازيلي قبل انطلاق المباراة احتفلوا في المدن الرئيسية، فتم تجهيز الكرنفالات الشعبية لتجوب الشوارع الرئيسية وطباعة الملايين من القمصان المطبوع عليها كلمات الفوز وتأليف أغاني فوز المنتخب. ووصفت الصحف البرازيلية منتخبها ببطل المونديال قبل اللقاء، بل وصل الأمر بأن رئيس الفيفا الفرنسي جون ريمي جهز كلماته التي سيقولها بعد انتهاء المباراة مباركا للبرازيل على اللقب. وفي يوم المباراة النهائية احتشد في استاد ماراكانا ما يقارب 200 ألف مشجع من الجمهور البرازيلي لحضور اللقاء بين البرازيل وأوروغواي، واعتبر هذا العدد من الحضور رقما قياسيا كأكثر نهائيات المونديال حضورا على مر التاريخ، وذلك من أجل متابعة تتويج منتخب بلادهم بالبطولة، الذي كان الجمهور على يقين بأن اللقب لمنتخب بلادهم لا محالة، حتى أنهم بدأوا بالاحتفالات داخل الملعب. بدأت المباراة وانتهى الشوط الأول بالتعادل السلبي. في الشوط الثاني وفي الدقيقة 47 تقدمت البرازيل بتسجيل الهدف الأول عن طريق اللاعب فرياكا، وسط فرحة كبيرة من الجمهور داخل وخارج الملعب الذي احتفل بهذا الهدف، وبات الجميع ينتظر نهاية المباراة للاحتفال بتتويج منتخب بلادهم في المونديال.
انتفض منتخب الأوروغواي بعد الهدف لإدراك التعادل، ونجح في الدقيقة 66 عن طريق اللاعب إسكيافينيو بتسجيل الهدف الأول بمرمى البرازيل وتحقيق التعادل. ومع نتيجة التعادل بقي الأمل للبرازيل، لأن التعادل يصب من مصلحتها للفوز باللقب. ولكن قبل نهاية المباراة ب11 دقيقة وفي الدقيقة 79 شهدت انطلاق اللاعب الأوروغواني جيجيا من الجهة اليمنى ودخوله لمنطقة الجزاء البرازيلي ليسدد الكرة في يسار الزاوية الضيقة للحارس البرازيلي، معلنا عن الهدف الثاني لأوروغواي، وتتقدم أوروغواي بهدفين مقابل هدف واحد. حبس الجمهور البرازيلي أنفاسه وسط صدمة وذهول المشجعين بهذا الهدف، وعم الصمت والسكوت أرجاء ملعب ماراكانا كاملا، حتى أن مذيع الراديو البرازيلي من هول الصدمة كرر عبارة هدف للأوروغواي 9 مرات. بقي الصمت والذهول هو الغالب على استاد ماراكانا والمشجعين، خصوصا بأنه لم يتبقى سوى 10 دقائق لنهاية المباراة. ووسط ترقب الجماهير حاولت البرازيل إدراك التعادل في ال10 دقائق الأخيرة، لكن الوقت قد فات. وأعلن الحكم صافرة انتهاء المباراة وفوز الأوروغواي بلقب المونديال، وسط احتفال لاعبيهم بهذا الإنجاز وتحقيقهم للقب للمرة الثانية. وتقدم كابتن الأوروغواي واستلم كأس البطولة من رئيس اتحاد الفيفا جورج مي من المنصة الرئيسية. تحولت الأجواء الاحتفالية في الملعب للجمهور البرازيلي إلى أجواء جنائزية وحزينة، وبدأ البعض في البكاء على ضياع البطولة من البرازيل، حيث لم يتوقع أحد خسارتها. وفي لحظات خلا الملعب تماما من المشجعين والجماهير، وغادروا الملعب وعم الحزن كل أرجاء ومدن البرازيل، وخلت الشوارع من الناس الذين لم يصدقوا خسارة منتخب بلادهم وضياع البطولة على أرضهم. واعتبرت هذه المباراة كارثة ومأساة للبرازيليين، وقد أطلق البرازيليون على هذه المباراة لقب ماراكانزو نسبة إلى الملعب، والذي يعني الخسارة والشؤم والنحس. حتى أن الاتحاد البرازيلي لكرة القدم منذ تلك المباراة أعلن عدم لعب الفريق باللباس الأبيض نهائيا الذي يجلب الشؤم، واستبداله بالألوان الصفراء والزرقاء المعروفة حتى يومنا هذا. وأصبح البرازيليون يلقون باللوم على حارس المرمى باربوسا ويحملونه المسؤولية، وبأنه صاحب الخطأ الذي جاء منه هدف الأوروغواي الثاني، نظرا لأنه ترك زاوية المرمى اليسرى دون تغطية، والتي جاء منها الهدف الثاني، لأنه توقع أن يقوم اللاعب الأوروغواني جيجيا بتمرير الكرة بالعرض، فتحرك منها على هذا الأساس وتركها. وكانت النتيجة أن جيجيا سدد الكرة في هذه الزاوية تحديدا لتستقر في شباك باربوسا رغم محاولته التصدي لها. حتى أن الصحف البرازيلية في اليوم التالي وصفت هذه المباراة بالصدمة وقنبلة هيروشيما البرازيل، وحملت حارس المرمى باربوسا المسؤولية أيضا، واعتبره جميع البرازيليون بأنه السبب في خسارة فريقهم. مواسير باربوسا كان حينها في 29 من عمره، وخلال الفترة ما قبل المونديال كان الحارس الأشهر والأفضل في البرازيل، ولكن بعد تلك النسخة من المونديال اختلف كل شيء، فقد أصبح منبوذا ومكروها من الجميع، وأنه سبب هذه الخسارة. وأصبح باربوسا خائفا من أن يتعرف عليه أحد حتى لا يواجه بوابل من السباب والهجوم. ولم يمثل المنتخب البرازيلي بعد تلك المباراة سوى في مناسبة وحيدة كانت أمام الإكوادور في عام 1953. عاش بعدها حياة صعبة ومأساة، وتراجعت مسيرته الكروية، ولكنه لم يترك كرة القدم حتى وصل إلى سن 41 عندما تعرض لإصابة أثناء مباراة فريقه في الدور المحلي، وخرج من الملعب بمساعدة طبيب الفريق واعتزل اللعب. كان باربوسا دائما ما يخبر أصدقائه عندما يتحدث إليهم بأنه ليس السبب في الهزيمة، لقد كنا 11 لاعبا في الملعب، وكانت الدموع تملأ عينيه كلما تذكر تلك المباراة
التي قضت على مسيرته الكروية مع المنتخب. وذكر أيضا أنه من أصعب الأيام التي مرت عليه أنه بعام 1970 وفي أحد المتاجر رأى سيدة تحدث ابنها الصغير وتشير إليه وتقول له: هذا الشخص في يوم من الأيام أبكى ملايين البرازيليين، حتى أنه تم منعه من زيارات معسكرات المنتخب البرازيلي قبل نهائيات كؤوس العالم اللاحقة اعتقادا منهم بأنه يجلب النحس. وحرمه رئيس الاتحاد البرازيلي من تحليل مباريات المنتخب البرازيلي في مونديال أمريكا في عام 1994 لنفس السبب. ولم يحصل على أي وظيفة في عالم كرة القدم بعد اعتزاله، وعمل مدربا للسباحة في مجمع ملعب ماراكانا، المكان الذي شهد انتهاء مسيرته وخسارته لحب الجماهير التي بقيت تحمله المسؤولية. عندما قررت إدارة ملعب ماراكانا تغيير عوارض المرمى الخشبية إلى حديدية، طلب باربوسا من إدارة الملعب تسليمه العوارض الخشبية ليقوم بحرقها، آملا أن تحترق معها الذكريات المؤلمة. قال باربوسا في أحد اللقاءات التلفزيونية بأن أقصى الأحكام الجنائية في البرازيل هي السجن لمدة 30 عاما، ولكنني قضيت 50 عاما أدفع ثمن جريمة لم أرتكبها. حتى الجاني عندما يقضي عقوبته يتم مسامحته، أما أنا فلم يتم مسامحتي أبدا. توفي باربوسا في إبريل عام 2000 بعمر 79 بعد تعرضه لأزمة قلبية، ولم يحضر جنازته الكثير، ومات فقيرا ومهموما ورحل عن هذا العالم. حتى بعد موته ورحيله ظل البرازيليون يتذكرون بأنه السبب في هزيمة البرازيل وخسارة المونديال والمسؤول عن الهدف الثاني. في يوم من الأيام وفي صيف عام 1950، وعندما كان هنالك طفل برازيلي صغير عائد إلى المنزل، وجد والده يبكي بالقرب من المذياع، فسأله: لماذا تبكي يا والدي؟ فأجاب الأب: لقد خسرنا كأس العالم. فأجابه الطفل الصغير: عندما أكبر سأحرز كأس العالم من أجلك. كان هذا الطفل هو بيليه، والذي سيكون لنا حديث عنه في الحلقات القادمة بإذن الله.